على كتفك وتظل تبوس بيك، والثانية تبوق محفظتك. يا ريت الكل ينتبه لهاي الحالة، لان انا صارت بي السبت الفات والاحد والاثنين، وباكر هم راح اروح، فديروا بالكم. اكو شباب محششين كلش، راحوا لصاحبهم للمستشفى، قالوا له: شكو، خيرك؟ شو هنا؟ صدق كذي؟ الحمد لله على السلامة، بس شنو السبب انت هنا بالمستشفى؟ قال لهم: والله الوالد شوي متوفي. مدرس لغة عربية يسأل محشش: حسن لا يحب البنات، ما هو اعراب حسن؟ قال المحشش: حسن كذاب. تدرون شكو؟ اضحك على النكتة قبلها. اكو اعمى قاعد يمشي وكان يدعم الحائط، قال له: ثوال، ما شفتني؟ اكو واحد سأل محشش، قال له: عندي ارنب بس ما اعرفها ذكر لو نثية. قال له المحشش: عوفه، اذا ركض ذكر واذا ركضت نثية. هاي مرة محششين انا وياسر بدنا نشرب نرجيله فدنا وبدايخين، ما ندري بالدنيا شكو. فقلت لياسر، قلت له: ياسر، لو تعرف كم شوكليته بجيبي، خمسة انطيك اياهن. ياسر كان يقول لي: ثلاثة بجيبك. محشش قال لاهله: تتحدون احكي تركي؟ قالوا له: نتحداك. قال: ميرنا، تعي لهون. هاي اول يوم العيد طلعنا انا وحيدر صاحبي، فصدفة شفنا صاحبنا ياسر شايل توثية ودريد يطب على بيت. قلنا له: خير، ايش عندك هنا شايل توثية؟ شنو متعارك، شكو؟ قال: لا يا معود، عازمين على الغداء اليوم، الا اضرب الغداء. هذا اكو واحد يسأل عراقي، قال له: صدق انتم العراقيين حكيكم كله سب وشتايم؟ العراقي رد عليه قال له: هذا يا كلب من الكلب قال لك.